فوالا في هاد لو سيرفور غادي نشوفو لا كونفيغوراسيون تاع لو سيرفور سكوندير تاع ناس غرافيكمون. فلوتر فيديو رحنا شفنا كيفاش تنكونفيغورو تاع ناس برينسيبال، يعني كريو لي زون ديريكت و زون انفيرس برينسيبال. ديجا رحنا on avait déjà créé des zones directes des zones inverses. شفنا لو تيست بلا كوموند اناس لوكا. هنايا غادي نكونفيغوريو لو سيرفور سكوندير. الوغ هاد اللابو بالنسبه ليا البرينسيبال لابو دوله نعتبرو سكوندير. فوالا سكو جو في فير انني جو في يعني ريبليكي هاد لا زون اللي هو في بي تي بوان لوكال. للتذكير ان لو سيرفور سكوندير لو رول نتاعو سي بور ليكيليبراج دو شارج اي دوكو ميم لا توليرانس دو بان. لو سيرفور سكوندير كتكون عندهم اون كوبي نتاع لو سيرفور برينسيبال تاع لي زون اللي حنا اوتوريزيناهم يتكوباو بيان سور. الوغ في لو سيرفور سكوندير حنا ما كنزيدوش لي زونغيسترومون بحال هنا، ما كنكونفيغوريوش. تو سكون في او نيفو دو سيرفور سكوندير نقولو نتا tu es un serveur secondaire, nous créons une zone, نقولها tu es secondaire et tu vas copier la configuration avec le serveur principal نعطيوها l'adresse IP. Voilà. Au côté serveur principal تنمشيو لهاد لا زون اللي بغيناها تريبليكا، تنعطيوها نعطيو l'autorisation du transfert. يعني et la configuration تاع secondaire deux étapes. La première étape كتندار في البرينسيبال on autorise le transfert, ou la deuxième étape كتندار في secondaire bien sûr كنأجوتو le rôle تاع DNS وموراها كنكريو اون زون بلو ميم نو تاع لا زون برينسيبال، ولكن هنا في لو تيب كنأنديكيو سكوندير ونعطيو لادريس اي بي للبرينسيبال. فوالا هادشي اللي غادي نديرو في هاد الفيديو. غادي نمشي اوتوريزي لو ترانسفير، تنمشي بروبريتي لا زون، تنمشي لونغلي ترانسفير، وهنا غادي ناجوتي بور نيمبورط كال سيرفور. مي كي يكون عندنا لي دومين كنمشي نمشيو من الاحسن نختارو اكزاكتومون لادريس اي بي نتاع السيرفور اللي حنا باغيين اوتوريزيو ترانسفير. بحال ديجا ليكزومبل ديجا دايراتو هنايا. Alors, ساليت l'autorisation نتاع الترانسفير، يعني propriétaire la zone tu autorises le transfert. وغادي نمشي للسيرفور سكوندير. هنا ما عنديش تي ان اس مانستالي، الوغ غادي نمشي للطابلو دو بور وندير اجوتي دي رول فونكسيوناليتي، نمشي لجيري. فوالا جو في اجوتي لو سيرفور دي ان اس لو رول كيما درنا في لو برينسيبال، لان ضروري السكوندير خصو يكون مانستالي فيه لو رول. فوالا سويفون سي لا ميم شوز اللي درنا في لو برينسيبال. وراها غادي ناجوتي واحد لا زون غنسميها كيما لا زون اللي عندي في البرينسيبال، مي لو تيب هنا غيكون ديفيرون، لان هذه لو غادي تجي تشوف بروبريتي نتاعها سي اون زون اللي عندنا الي برينسيبال. داكور. الوغ انا مي غنكري في السكوندير نو لا زون غادي تكون سكوندير. بون فا اتوندر ان تو بتي بو لو طون تاع لانستالاسيون. Voilà, l'installation est réussie, alors fermez. Bah, la première phase de l'étape de Tennaha, ajouter le rôle. D'abord, on va d'abord le serveur secondaire. Ce que je vais faire, c'est créer la zone, nouvelle zone. Le type là, c'est pas du principal, c'est du secondaire. Le nom de la zone indiqué au fpt.local. Suivant. هنا خصني ندخل l'adresse IP نتاع لو سيرفور اللي هو برينسيبال. l'adresse IP نتاعنا هي 192.168.1.1. 192.168.1.1. Entrée, voilà, c'est ok, la communication, ils arrivent à communiquer. Voilà le résumé, le nom de la zone, le type de la zone, recherche directe. Je peux faire la même chose pour la recherche inverse. Et voilà le nom de le fichier et c'est terminé. Voilà. Et on va actualiser un tout petit peu. نتسنى واحد شويه لو طون اللي غادي تكوباني. نورمالمون انا هنايا لو سيرفور سكوندير غيكوبي اوتوماتيكمون، يا نتسنى شويه يا نقدر ندير بوطون دروا وندير ترانسفير دو لا زون. راكو شايفين دابا اوتوماتيكمون لا كونفيغوراسيون كاع اللي عندي في البرينسيبال ندارت انا عندي في السكوندير. فوالا هذا دابا راني في لابو 2. شفتوا هاد لي زونغيسترمون انا جو لي با كريي لانهم كانوا تو سامبلومون باغ ديفو في لو برينسيبال. ها هما فوالا راكو شايفين النيميرو د سيري هنايا 9. عندي هنا هاد لي زيلمون كلهم اللي عندي هنايا
tu coupes pas automatiquement ici. Et ça, l'avantage d'un serveur secondaire, la configuration que tu coupes pas automatiquement. Et d'abord, la première installation que tu coupes pas. Mais après, dis-moi que tu feras la comparaison avec le numéro de série. Et le secondaire avec le numéro de série du principal. Mais le principal, ajoute un élément, bah, automatiquement, tu le numéro de série et automatiquement, tu coupes maintenant les modifications. Voilà, هي la configuration de ta serveur secondaire, c'est très très facile. Même حتى باللي ندير comme du PowerShell, c'est un truc qui est hyper facile et c'est très pratique. نتا تكون عندنا واحد الاركيتكتور تاع لونتربريز اللي فيها بزاف نتاع يعني الفروع، بيان كيكون عندنا بزاف تاع لو سو ريزو، عندنا ليفيكتيف بزاف، وكيكون عندنا ان دي ان اس انتربريز اللي تنخدموها يعني فريكامون، ولا كيكون عندنا موديفيكاسيون، دونك ça dépend على لي زونتربريز. Voilà, c'est la fin de la vidéo. Voilà, j'arrête.